When you feel it's hopeless, when you think that you've lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مع فيديو جديد جبت لكم واحد الوصفة صراحة جد فعالة لعلاج السعال، سواء كان جاف أو دسم. يعني نتوما كاملين عارفين بأننا في فصل الشتاء كلشي كيمرض بالسعال أو بالكحة، يعني باللغة ديالنا، وكنعانيو يعني خصوصا الدراري الصغار. يعني شري السيرو، دير هادي دير هادي دير هادي بدون فائده. الوصفه هذه اللي دائما صراحه كنديرها لوليداتي، يعني انا ما كنصحش بها للاطفال اللي باقيين صغيورين، يعني لا بيبي اللي كيرضعوا، ولا انا عندي يعني على حسب 8 سنين 5 سنين يعني، وهي صالحه حتى للكبار ماشي غير الصغار. كتقوي المناعه ديالهم وكتعالج هاد السعال. يعني نتمنى تجربوها صراحه رائعه. انا من نهار بديت نجربها يعني كنلقى يعني واحد النتيجه صراحه مبهره، يعني خصوصا البنت الكبيره، يعني الصغيره عندها حساسيه يعني كنلقى معها شي مشكل، ولكن الكبيره صراحه يعني مجرد باش كتاخذها كتحسن 100%. المهم بلا ما يعني نقوي عليكم في قوه الكلام، غادي نمروا لهاد الوصفه. هي وصفه طبيعيه 100%. المكونات موجوده في كل بيت، يعني ما غاديش تخرجوا تشريوهم ولا، يعني مكونات موجوده في كل بيت، غادي تشوفوهم معايا. عندنا يعني العنصر الاساسي في هذه الوصفه هو الثوم. يعني من الاحسن ناخذ الثوم اللي كتكون حمراء، يعني من الاحسن. يعني الحمراء كتكون يعني قويه، يعني الحمراء كتكون احسن من البيضاء. عندنا الثوم ناخذ منها فصوص، دابا غادي نشوفوا الطريقه. ناخذ عندنا زيت الزيتون، يعني زيت العود. يعني كنظن وصفه يعني مقادير ومكونات موجوده في كل بيت. وعندنا العسل، يعني من الاحسن تكون عسل، يعني ماشي من الاحسن ضروري تكون عسل حره، يعني باش تكون النتيجه يعني فعاله. يعني عندنا 3 ديال المكونات اللي هما الثوم، زيت الزيتون والعسل الحر. يعني الثوم كاملين عارفين الفائده ديالو، يعني هو مضاد حيوي 100%، كيساعد في علاج بزاف ديال الامراض، كيقوي المناعه ديال الانسان. يعني كيستعملوه في الكثير ديال الوصفات. من بيناتهم هذه الوصفه اللي غادي نشوفوها اليوم، علاج السعال بكل انواعه، يعني حاد، جاف يعني ناشف، دسم يعني دسم هو اللي كيفرز داك البلغم، اللي ان شاء الله في وصفه اخرى غادي نشوفوا كيفاش نعالجوا البلغم بطريقه اللي هي فعاله وبسيطه وفي المتناول. دابا بلا ما نقويو نقويو في الكلام، غادي نشوفوا الطريقه نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نستعملوها. غادي ناخذ واحد الكسرونه، غادي ناخذ واحد الكسرونه، غادي نديروا فيها الماء ونديروا فيها واحد غادي نديروا فصوص ديال الثوم يتسلقوا فيها. انا غادي ندير هذه العمليه وانتم بقاو معايا باش نشوفوا من بعد شنو غادي نديروا. هنا بعد ما سلقنا الثومه، يعني سلقناها مزيان، غادي ترجع دايره بحال، يعني خصنا ندعكوها بالفرشيطه وهي عاد سخونه، كترجع بحال البوماده. المهم غادي ندعكوها شويه. كلشي كيكح، كلشي والله الا هذا البرد لا اله الا الله، الميكروبات والفيروسات. يعني غادي ندعكوها دغيا، ملي كتسلق مزيان دغيا كتدعك. يعني انا الزوج ديالي صراحه حتى داك الماء ديالو اللي كيبقى ملي كيتسلق فيه الثوم كيشربو، انا ما كنديرش الماء بزاف، يعني كيجي نيشان كينشف به بالماء ديالو. دابا غادي ناخذ زيت العود، نديروا واحد المعلقه كبيره ولا 2 كبار، يعني ماشي مشكل، واخا نكثروا منها ما كان حتى شي مشكل. ندير واحد المعلقه كبيره اولا 2 كبار. ناخذوا يعني على هذا الشكل،
ناخدو دابا غادي نزيدو معاها العسل حره. غادي ناخدو العسل الحره. واحد المعلومه كان قالها لنا واحد السيد كنا نشريو عليه العسل، يعني جات المناسبه اني نقولها لكم. يعني حاولوا دائما الا كانت عندكم العسل الحره ما تخشيوش فيها واحد المعلقه ولا كتكون ديال الحديد. قالك اون فوا كتحشي فيها حاجه ديال الحديد صافي ما بقاتش عسل. يعني حاولوا دائما تجنبوا واحد الماده اللي باش ما تاكسدش. يعني من الاحسن نديروا واحد معلقه بلاستيك، انا جبت هذه ديال بنتي، ولا ديال هذوك ديال الخشب ديال العود ديال العسل. يعني نتجنبوا. غادي ندير واحد 2 معلقات. نزيد معلقه اخرى. نتمنى يكون واضح. يعني غادي نزيد. كتشمع في البرد، كتشمع صافي. نحيد ليا هاد المعلقه، هاد الفورشيت صافي باش ما نقيسوش بها العسل ديالنا. غادي نحركو، نحاولوا يعني نمزجوا هاد المكونات مزيان، حيت العسل راه جامده شويه. يعني نحاولوا ندمجوه مزيان باش يتجانس هاد الخليط اللي درناه. يعني شوفوا صراحه نتمنى تجربوها، ونتمنى يعني بعيد عليكم بعيد البلا نتمنى تكونوا بصحه جيده. يعني ما تحتاجوش انكم توقفوا على هذه الوصفه وتجربوها. الله يعطي الصحه والعافيه للجميع ان شاء الله يا ربي. ولكن اللي مريض ولا عنده وليدات صغار يعانيوا من الكحه حيت هي ما كتبغيش تمشي، نتمنى يجربها، راها فعاله. يعني ما غاديش نشكر لكم فيها، ولكن غادي تجربوها وغادي تردوا عليا. ها هو الخليط ديالنا ممتزج كيجي على هذا الشكل. هاد الوصفه ممكن تاخذوها مرتين حتى ل3 د المرات في النهار. حاولوا ما تشربوش من موراها الماء، يعني اكيد الثوم والعسل ما تشربوش موراها الماء. ما تنسونيش باللايك ديالكم وبتشجيع ديالكم، واي ملاحظه او استفسار خليوه لي في التعاليق اسفل الفيديو. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. الى فيديو اخر ولقاء مقبل.